السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا الجزء الثاني من هذا الفورماسيون أو من التكوين ديال PHP هو كيتعلق بلوتيليتي ديال PHP، يعني أكوا سير لو PHP، علاش كيصلح لينا PHP وفوقاش كنستعملوه. دونك النقطة الثانية هي علاش كيصلح لنا هذا PHP، أكوا سير لو PHP. بطبيعة الحال لي لونغاج دو بروغراماسيون كتارين، كاين بزاف، ولكن كل واحد عنده واحد الحاجة خاصة تيصلح ليها. يعني HTML كيصلح لا كرياسيون دي سيت ويب. بون هو كاين HTML ولكن كاين شي حوايج ما يمكنناش نديروهم بال HTML، خاصنا نديرو جافا سكريبت، او كاين شي حوايج ما يمكنناش نديروهم بجافا سكريبت، خاصنا نديروهم بال PHP. الوغ شنو هما الحوايج اللي تنستعملو فيهم هاد PHP؟ دونك PHP هاد لو لونغاج هذا كيصلح باش يصايب لينا دي سيت ويب ديناميك. Le langage PHP sert à réaliser des sites web dynamiques. السؤال اللي كيتطرح هو شنو هما هاد لي سيت ويب ديناميك؟ alors sur internet كنلقاو جوج الانواع ديال لي سيت ويب. كاينين لي سيت ويب اللي كنسميوهم ستاتيك، مواقع ثابته، وكاين دي سيت ويب اللي كنسميوهم ديناميك، مواقع حركيه متغيره. alors لي سيت ويب ستاتيك، شنو معنى ديال لي سيت ويب ستاتيك؟ لي سيت ويب ستاتيك هما المحتوى ديالهم ما تيتغيرش، اي مستعمل حاسوب طلب داك لو سيت كيخرج ليه نفس المحتوى، يعني لو contenu ne change pas. Le serveur génère les mêmes pages à tous les demandeurs du site. اي واحد طلب لو سيت، لو سيرفور تيخرج ليه لو ميم كونتوني، نفس الشيء اللي عطاه مثلا نظام التشغيل الاول غيعطيه نظام التشغيل رقم 2، نظام التشغيل رقم 3، وهي غاديه. اي واحد طلب هذا لو سيت ويب كيعطيه نفس المحتوى، نفس لي باج، ما كيتغيروش. اما لي سيت ويب ديناميك، دونك البرمجه ديال هاد المواقع ما كتحتاج دي لونغاج دو بروغراماسيون بحال PHP، كتحتاج HTML CSS جافا سكريبت، وكتحتاج ايضا دي بيبليوتيك بحال جيكوري، بوتستراب و ريسبونسيف اللي هي فريمورك. بالنسبه لي سيت ويب ديناميك او المواقع الحركيه المتغيره، هي دي سيت ويب كتغير المحتوى ديالها على حساب لو كليون اللي طلبها. غالبا المواقع تيكونوا فيهم انسكريبسيون، يعني ممكن دير فيهم انسكريبسيون، تفتح فيهم واحد الكونت، هادو كلهم تيكونوا ديناميك. ايضا المواقع التجاريه تكون ديناميك باش تتخلص باغ كارت، وهذه كلهم هادو تيكونوا ديناميك. alors les pages changent de contenu, le serveur exécute des requêtes. alors السيرفر كيدير واحد الخدمه، يعني كينفذ بعض الاوامر، واحد لي روكيت، واحد شنو هما لي روكيت، يعني واحد الشروط معينه بلي كونديسيون كلشي، وكيخرج لا باج الخاصه بداك لوتيليزاتور، يعني اون باج خاصه بشاك يوتيليزاتور. يعني مثلا نظام تشغيل او نافيغاتور رقم 1، متصفح الويب رقم 1 غيفتح هاد لو سيت هذا اللي هو ديناميك، ما غيفتحش نفس الشيء اللي غيفتحو نافيغاتور رقم 2 في حاسوب واحد اخر، في نظام تشغيل واحد اخر، ماشي نفس لاباج. مثلا فيسبوك هو موقع ديناميك متحرك، يعني لاباج اللي كنحلها انا في فيسبوك ديالي ماشي هي لاباج اللي كيحلها واحد اخر في فيسبوك ديالو، يعني تختلف لاباج حسب مستعمل الحاسوب. ومن بين لغات البرمجه اللي كيتستعملوا في انشاء هذه المواقع الحركيه المتغيره اللي هو كاين PHP، بايثون، روبي في الفريم ورك رايلز، والاس ASP.NET. alors حاجه واحده اخرى خصنا نعرفوها هي لي كومبوزون دان سيت ويب. alors شنو هما لي كومبوزون دان سيت ويب؟ كما عرفنا كيف ما فهمنا بان لا فيزيت دان سيت ويب، يعني زياره ديال واحد الموقع في الانترنت، هو نتيجه ديال تواصل ما بين لو كليون و لو سيرفور. لو كليون كيصيفط واحد لا كوموند، واحد لادريس دو سيت ويب كيصيفطها للسيرفور،
ملي كيصيفطها السيرفور تيقوم بواحد العمل وتيرجعها لو كليون. هادشي عارفينه. الوغ داكشي اللي كيشوف لو كليون هنا، داكشي اللي كيشوف مستعمل الحاسوب في الحاسوب ديالو اللي كيبان ليه في لاباج ويب اللي كيكون مكتوب في واحد لو لونغاج كليون اللي هو HTML. داكشي هذيك كتسمى لا بارتي فرونت اند. الوغ لا بارتي فرونت اند الا مثلنا السيت ويب ديالنا بواحد قطعه جليد تطفو فوق الماء، لا بارتي اللي كنشوفوها من فوق الماء هي اللي كتسمى لو فرونت اند. اذا كتعريف ديال لو فرونت اند c'est ce que le client voit sur les pages du site web. داكشي اللي كيشوفو مستعمل الحاسوب في الموقع اللي كيفتح. اما لا بارتي تحتانيه اللي ما كنشوفوهاش اللي كتكون تحت الماء د البحر، تحت البحر، هذيك لا بارتي كنسميوها لو باك اند. الوغ شنو هي لو باك اند؟ هي ملي كيصيفط لو كليون لا كوموند باش ديال واحد لو سيت ويب ولا لادريس ديال واحد لو سيت ويب، لو سيرفور تيدير واحد لو طرافاي، تيدير واحد العمل قبل ما يرجع له لا ريبونس باش يعطيه لو دوسيي باش يفتح لو سيت ويب. الوغ هذاك لو طرافاي اللي كيقوم به لو سيرفور هو اللي كتسمى لو باك اند، يعني الخدمه اللي كيديرها لو سيرفور حنا ما تنشوفوهاش، حنا ما تتبانش لينا. كيقوم بالعمل ديالو لو سيرفور وكيصيفط لك لا باج ويب اللي هي كجواب لداكشي اللي طلبتي. alors كتعريف ديال لو باك اند c'est tout le travail que fait un serveur avant d'envoyer la page web au client. هي كاع الخدمه اللي كيقوم بها داك السيرفور اللي كنسميو بالعربيه الخادم قبل ما يصيفط لا باج ويب او داك لو سيت ويب لو كليون، يعني المستعمل الحاسوب. الوغ حنا اللي تيهمنا في الموضوع ديالنا ديال بي اش بي هو هاد لا بارتي باك اند. هاد لا بارتي باك اند اللي هي لو طرافاي اللي تيقوم به لو سيرفور ما غاديش يديرو مديتو راسو بطبيعه الحال. حنا اللي خاصنا نعطيوه مجموعه من الاوامر ومجموعه من الشروط باش هو غادي ينفذها، عاد يعطي لو كليون لا ريبونس، عاد يعطيه الجواب ديال داكشي اللي بغا، خصوصا في لي سيت ويب ديناميك. الوغ هادوك الاوامر وهاديك الشروط وديك الاشياء، دوك لي روكيت اللي كنسميهم دي روكيت، باش كنبرمجوهم بلو لونغاج بي اش بي. يعني لو لونغاج بي اش بي est un langage de programmation خاص بهاد الباك اند، ولهذا كنسميوه البي اش بي c'est un langage de programmation back end. D'accord? Ou les langages de programmation front-end, les langages de programmation front-end هم ال HTML, JavaScript, CSS اللي كيصلح لا ميزون باج وداكشي. اذا كاينين دي لانغاج دو بروغراماسيون اللي كيصوبوا لنا لو فرونت اند، يعني الواجهه سو كو فوا لوتيليزاتور، داكشي اللي كيشوف مستعمل الحاسوب. وكاين دي لانغاج دو بروغراماسيون اللي غادي نشوفوا منهم في هاد مجموعه من الدروس لو لانغاج بي اش بي اللي كيصلح في لا بروغراماسيون ديال الباك اند اللي كتتم داخل السيرفر. وصلنا إلى نهاية هذا الجزء، شكرا على تتبعكم وإلى الجزء المقبل إن شاء الله.